احنا تقريبا حوالي 15,000 نسمة. ال 15,000 نسمة تقريبا حوالي 300 بيت. ال 300 بيت دول كلهم بيشتغلوا ما بين الزراعة، ما بين الطباعة، ما بين الرسم والتلوين والتسويق. بسبب الكورونا واخد بالك، انا كان ليا مثلا حجم تعاملي كان ليا 100,000 واخد بالك في السوق. فجأة ما دخليش منهم ولا جنيه. وقفنا خالص. 70-80% واخد بالك من دخلي فقط. احنا بنفكر واخد بالك خارج الصندوق عشان نحافظ على الاستمرارية. ان احنا عملنا محفظة، عملنا سكتش، عملنا حاجات جديدة واخد بالك.